السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا رجعت لكم مقطع جديد. الميرا النوري ما جاي نشوفك تفاعل بالقناة، ما نعرف شنو السبب. خلونا لايك واشتراك حتى نستمر وياكم، بدعمكم نكبر. راح انزل لكم مقاطع بشكل يومي ومستمر، ومقاطع احلى من مقاطع. طبعا قناتنا الوحيدة اللي تنزل شي حصري، ماكو اي قناة تنزل شي حصري الميرا النوري، بس احنا ننزل حصري وكل ما هو جديد. لا تنسونا من لايك واشتراك، خليكم للمقطع للأخير. إخراءات من ميرا النوري، خليكم المقطع ما طال وياكم. اني حقيقة جاي اضيف عليه الصوت لان اكو حقوق بالمقطع. خليكم بالمقطع، تابعوا المقاطع للأخير، راح تستمتعون كلش هواي يعني. بس ما تخسر شي من التشاهد، خلينا لايك على المقطع، لايك ما يخسرك شي. هواي افرح من يجيني منكم لايك واشتراك. كمل الأخير. مو فيلم، فيلمين شاهدت، واحد رعب واحد اكشن. هلاو، هسه كملت فيلمين، مو فيلم، فيلمين شاهدت، واحد رعب واحد اكشن. كنت استمتعت، عيوني راحت. واحد بتشاني، القصة مالته خلتني ابكي، خلتني ابكي. كله كان حلو. هسه لازم انام، مشكلة اريد اصحى من النوم، اريد اروح المحلات الاثاث لان اريد ابدل غرفة النوم مالتي. ف ابدل الغرفة على اساس انه دا اخذ، افكر انه دا يعني ابدل البيت كله مالتي بس المشكلة اني دا انتقل يعني لغير دولة، فمتوهوه يعني. المشكلة اذا هسه اغير بيتي، تعرفون انه هنا يعني صعبة تلقون بيت، واذا تلقون بيت كل شي بسعره. فما اعرف يعني، اخاف اخذ بيت واتورط وانا اريد اسافر، تعالي انتقلي والغراض والشي، فما اعرف، حيرة يعني. حابة اخذ بيت يكون يعني احلى واكبر، وهسه بيتي يعني كلش كبير، يعني انه غرفتي النوم والصالة، غرفة صغيرة مال اطفال، وغرفة هاي مالتي كبيرة، وصالة وحمام ومطبخ. بس أنا ما أعرف، حيرة. يمكن راح أطلع، بس أنا غرفتي العام هاي اشتريتها، بس عجبتني غرفة نومي، دا أفكر. مو ذاك جرحني وخان بيا لحظة ممكن ذي عافية اسكت لا فترة. هاي شو الأخبار؟ شو تقولون؟ خلاص كنا نستلة لو شنو؟